بون كما على بالنا كامل لا فورماسيون ريتيكيلي فات علينا المصطلح هذا من قبل في قداش من كور قريناها سيرتو في لاباراي دو كونديكسيون. قرينا باللي كاين فوا ريتيكيل ولا كنشفعوا عليه لا فوا ريتيكيلو سبينال اللي يبدا من لا فورماسيون ريتيكيلي من بعد يهبط لا موال ايبينيير. هذه اول حاجه فاتت علينا. قريناها ثاني في لا سونسيبيليتي في لا دولور اكسيتيرا. قلنا باللي كاين الفوا سبينو تالاميك، قلنا باللي كاين فوا سبينو ريتيكيلو تالاميك معناتها يروح من لا موال ايبينيير من بعد يفوت لا فورماسيون ريتيكيلي من بعد يروح للتالاميس. تسمى لا فورماسيون ريتيكيلي راهي فاتت علينا من قبل في لي كور اللي قريناهم من قبل. Ça veut dire راهم كاينين دي كونيكسيون امبورطون دون سيت فورماسيون ريتيكيلي. الوغ واش هي فورماسيون ريتيكيلي هذه؟ اول حاجه واش نعرفوا من اسمها، سي فورماسيون اسمها دي ستركتور نيرفو. فورماسيون ريتيكيلي، ريتيكيلي سي ستركتور معناتها واش نفهموا من ريتيكيلي؟ ريتيكيلي معناتها شغل كما نقولوا كاين كما قلنا من قبل تيسي كونجونكتيف، قلنا كاين تيسي كونجونكتيف ريتيكولي معناتها لي فيبر دو ريتيكولين معناتها كاين لورغانيزاسيون اون ماي كاين العقد هذوك تسمى متشابكه تسمى هذه الفورماسيون ريتيكولي. معناتها وشو هي لا فورماسيون ريتيكولي؟ سو سون دي نورون. لو فورماسيون ريتيكولي هي عباره عن دي نورون ديسيميني دون لا سبستانس بلانش دو ترون سيريبرال. حنا على بالنا بلي ترون سيريبرال اللي فورمي ترون سيريبرال كما اي حاجه نعرفوها ترون سيريبرال كما le cerveau, كما la moelle, etc. Tronc cérébral est formé de quoi? Alors, tronc cérébral est formé de substances blanches, de substances grises, etc. المهم واش على بالنا في tronc cérébral، على بالنا باللي كاينين دي نوايو. on a plusieurs noyaux au sein du tronc cérébral. les noyaux اللي قريناهم من قبل les noyaux تاع كما les noyaux تاع les tares crâniennes. plusieurs noyaux كاينين au sein du tronc cérébral. وكاين ثاني لا سبستانس بلانش. لا سبستانس بلانش هما لي ديفيرون فيبر لي زاكسون. الوغ وشو هي لا فورماسيون ريتيكولي؟ ce sont des neurones تسمى des corps cellulaires et des axons. ces neurones les axons تاعهم معناتها les axons تاعهم sont disséminés dans la substance blanche معناتها مفرقين في لا سبستانس بلانش. هذه هي لا فورماسيون ريتيكولي، راهي عباره عن دي نورون. لي نورون هذه راهم مبعثرين ولا مفرقين au sein de substances blanches تاع tronc cérébral. Alors, هذه هي la formation réticulée. Ce sont des neurones disséminés au sein de substances blanches de la substance grise. Bon, هذه l'organisation كنبقاو نهضروا هكذا تبان لنا مخلطة. Bon, l'organisation générale تاع les axons تاعهم هذه هما صح les neurones sont disséminés mais les axons يشكلوا لنا 3 axes ولا 3 larges colonnes. معناتها لي زاكسون معناتها لي نورون راهم ديسيميني هكذا. لي نورون مادام قلنا لي نورون تسمى هي سيبونس كريز تسمى لي نورون راهم ديسيميني او سان دو ترون سيريبرال. ولي زاكسون تاعهم يشكلوا لنا 3 كولون برينسيبال. وشنو هما هذو لي 3 كولون؟ كاين عندنا كولون في النص ميديون نسميوه ان جروب ميديون نسميهم لي نوايو دي غافي. هذو الجروب الاول نسميهم نوايو دي غافي. ce sont un groupe médian نسميهم لي نوايو ديغافي. واش معناتها؟ معناتها لونسومبل دي نورون هادو لي زاكسون تاعهم هادو يتجمعوا هنا في النص ويشكلوا لنا لي نوايو ديغافي. هذا برومي جروب او بيان الجروب دي نوايو ديغافي هكذا نسميهم. دوزيامون كاين ان جروب نسميوه ان جروب باراميديان. كما رانا نشوفوا هنايا ماهوش ميديان مي جاي باراميديان. هذا الجروب واش نسميوه الجروب ميديال. نسميوه الجروب ميديال. سي سا هذا نسميوه الجروب ميديال. كما عندنا ان جروب ميديان دي نوايو دي غافي وعندنا ان جروب باراميديان مي نسميوه جروب ميديان. اي دانييرمون كاين عندنا جروب لاتيرال. Ça veut dire les axons car la formation réticulée يشكلوا لنا 3 colonnes, 3 larges colonnes. Ce sont les noyaux de la formation réticulée. هذو présentés en mode. Ce sont les noyaux du rafé, c'était à la moitié, c'était à la ligne médiane. Présentés en vert, ce sont les noyaux paramédians. On les appelle le groupe médian. Et dernièrement, on a le groupe latéral. Ça veut dire هذه la formation réticulée. La formation réticulée, ensemble des neurones disséminés au sein des troncs cérébraux. هذه هي تعريف البسيط تاع la formation réticulée. Alors, نبداو بالدرس تاعنا. Le terme كما هنايا اسمها شويه في الدرس معقده. Le terme de la formation réticulée désigne la partie centrale de la substance grise. واش معناتها؟ pourquoi قالنا substance grise؟ باسكو على بالنا بلي la substance grise هي اللي فيها les corps cellulaires. تسمى la formation réticulée راهي عباره عن substance grise.
C'est la substance grise تاع tronc cérébral. هي عبارة عن partie من la substance grise. Pourquoi? Parce qu'elles sont du neuron. Alors, où sont les caractéristiques de la formation réticulée, ou bien les neurones de la formation réticulée, sont en continuité en bas, avec la zone intermédiaire de la substance grise médulaire, qui est les troncs cérébrales, et en continuité directement avec la moelle épinière. Maintenant, la formation réticulée en continuité avec la substance grise de la moelle épinière. La moelle épinière, la substance grise est située au centre. Les noyaux, les accents, la formation réticulée en général, en continuité en bas avec la substance grise de la moelle épinière. Et en eau en continuité avec quoi? Et en eau avec les noyaux du thalamus et de l'hypothalamus. En eau tanique, comme l'eau, ma substance grise ou d'autres. La formation réticulée est en connexion avec l'encéphale, en connexion avec le cerveau qui est en eau et en connexion avec la moelle épinière qui est en bas. C'est la deuxième caractéristique de la formation réticulée. Un ensemble du neuron disséminé au sein du tronc cérébral. Nous avons trois colonnes principales, colonne des noyaux dirafés, colonne des noyaux paramédians et médians et colonne des noyaux latéraux. Deuxièmement, nous sont en continuité avec la substance grise de la moelle en bas et en continuité avec les noyaux du thalamus et de l'hypothalamus en haut. Il y a une autre définition de la formation réticulée. Pourquoi on les appelle formation réticulée? Là, justement, formation réticulée. Elle tire son nom de sa microscopie particulière. Le nom de la formation réticulée vient de la microscopie. Alors, quand on dit la microscopie, j'ai des présentations. La microscopie, c'est une découpe bien histologique. Elle tire son nom par sa microscopie particulière. Les cellules ont une arborisation dendritique très développée. Maintenant, les cellules, on a les neurones de la formation réticulée, elles ont des arborisations dendritiques très importantes. Les dendrites, les dendrites sont, كيفاش نقولوا متشعبة. هما les dendrites تاعها. عندها une arborisation dendritique très développée. L'arborisation dendritique تاعها كيفاش تكون perpendiculaire au grand axe du tronc cérébral. هذا هو le grand axe du tronc cérébral. هذا هو الجران اكس تاع الترون سيريبرال. هذا هما لي سيلول تكون لاربوريزاسيون دندريتيك بيربونديكولار. معناتها لي دندريت تاعها نلقاوهم كيما هكا. تسمى هذه السيلول نلقاو لي دندريت تاعها سون بيربونديكولار او جران اكس. سي سا. تسمى هذا هما لي دندريت. en rouge هما الكور سيلولار et en bleu هما لي زاكسون. Ça veut dire, c'est pour ça que nous avons la formation réticulée, parce qu'on a une arborisation dendritique très développée. Forme un réseau à large maille qui traverse des fibres ascendantes et descendantes. معناتها واش نفهموا؟ ولا واش عندها لي زاربوريزاسيون دندريتيك هذا؟ على بالنا بلي le tronc cérébral كما la moelle épinière est voie principale pour toutes les voies ascendantes et descendantes. تسمى بالاربوريزاسيون تاعها هذه راح دير دي كونيكسيون مع كامل لي voies ascendantes et descendantes. تسمى واش فهمنا بلي par l'arborisation هذه راه الفورماسيون ريتيكولي راح دير لنا دي كونيكسيون مع تقريبا كامل سيستم نيرفو من السيرفو حتى الموال ايبينيير. مع كامل لي فوا اسوندونت اي لي فوا ديسوندونت يفوتو عليها. Ça veut dire ces projections ascendantes et descendantes influencent tous les niveaux du névrate. معناتها كامل لي نيفو تاع لو سيستم نيرفو سنترال. سي سا. تسمى فهمنا بلي لا فورماسيون ريتيكولي راهي تشكل 3 axes هما انسامبل دي نورون. لي نورون هادو عندهم لي دندريت هادو تري اربوريزي. لي دندريت كيما هادو هكذا واش راح يديروا لنا دي كونيكسيون مع كامل لي فوا اسوندونت et les voies descendantes. معناتها راح يديروا كونترول تاع كامل لو نيفراكس. معناتها chaque fonction de système nerveux central راح تفوت عليهم. وشو هما les différentes fonctions? On a des fonctions végétatives. Les fonctions végétatives comme les fonctions cardiovasculaires, comme les fonctions respiratoires, fonctions rénales, fonctions glandulaires, etc. Les fonctions régulées par le cerveau. La modulation de la douleur, bien sûr, parce que la douleur, c'est de la somesthésie. Les voies sensitives, il faut te le dire. Les réflexes, c'est راح تتحكم فيهم parce que راح توصل حتى الموال épinière. La régulation de la conscience, بعد ثاني دوك نعرفوا pourquoi, de la sommeil, comportement du réveil, de la motricité, du tout. Ça veut dire راح يدير de connexion avec tout. معناتها راح يدير régulation du tout. Régulation تاع كلش راح يفوت عليها. C'est ça.
هذه pour le tronc cérébral. Donc, فهمنا وش هي la formation réticulée, l'organisation générale تاعها en 3 axes. Pourquoi on les appelle formation réticulée? On a فهمنا باللي راهي عندها un rôle principal parce que راهي ندير connexion مع كلش. Ça veut dire علاه درت يبان شويه complexe etc. parce que راهي عندها connexion avec tout. Depuis le cortex cérébral jusqu'au dernier segment de la moelle épinière. C'est ça. هذه هي la formation réticulée. Est-ce que c'est clair pour la définition? J'espère حضرت الكور شوي مليح. normalement تكونوا فاهمين. Est-ce que c'est clair pour la définition? جماعة. Oui. الباقي est-ce que c'est clair بغير أنا و خلاص. Oui. Alors donc فهمنا c'est quoi la formation réticulée, la structure تاعها, les connexions تاعها, l'organisation générale. معناتها رانا هزينا فكرة عامة على الكور تاعنا. Donc نقدروا نبداو les différentes connexions اللي كاينين. Alors l'organisation anatomique et odologique. Alors donc حابين نديروا l'organisation تاع la formation réticulée هذه. Bien que la formation réticulée puisse être divisée anatomiquement en multitude de noyaux. معناتها la formation réticulée هذه كون ديفيزيوها anatomiquement ما تفرقش. Anatomiquement نلقاو plusieurs neurones راكم تشوفوا هنايا. les neurones اللي جايين هنا يشكلوا لنا نوايو، les neurones هذا يشكلوا لنا نوايو، هذا يشكلوا لنا نوايو etc. عندنا plus de 15 نوايو. Anatomiquement ماشي راح تعطي قيمة كبيرة. Anatomiquement elle peut être divisée en multitude de noyaux. Pourquoi? Parce que la formation réticulée est formée du neuron disséminé, les neurones هذوك يتجمعوا قدام بعضهم في بلاصة راح يشكلوا لنا نوايو etc. Anatomiquement peut être divisée en plusieurs noyaux. كما راكم تشوفوا هنايا anatomiquement ما تولي غير تحفظ في الكور وخلاص. Mais حنايا ما يهمناش anatomiquement، حنا يهمنا physiologiquement. Physiologiquement هو اللي يهمنا. كما البارح في لو سيرفولي ما حناش درنا ليه لوبيل اكسيتيرا. لو سيرفولي هزينا 3 divisions. Le cervelet cérébral, le cervelet spinal et le cervelet vestibulaire. هكذا في la formation réticulée. حنا راح نقسموها ل 3 colonnes fonctionnelles. Les colonnes هذو شو هما؟ عندنا الكولون ميديان اللي يقولوا نسميهم دي نوايو ديغافي. هذا هو الكولون ميديان اللي هما نوايو ديغافي. اللي هما هذه هنا نبداو من تحت ونجيو هذه نوايو اوبسكور، نوايو بال، غران نوايو ديغافي، نوايو بونتين ديغافي اكسيتيرا اكسيتيرا. كاينين بليزيور noyau réticuleux tegmental, noyau central supérieur et noyau tegmental dorsal. ما يهمناش noyau dorsal dérafé كاينين بليزيور. راكم تشوفوا هنا بعد هنايا في الجروب ديغافي كاينين 9 نوايو. حنا ما يهموناش بزاف هذولين في النوايو، ما يهمناش الحفاظه تاعهم الاسماء تاعهم، يهمنا لا فونكسيون تاعهم. باسكو رانا دون ان كور دو فيزيولوجي. الفيزيولوجي تهمنا لا فونكسيون اكثر ما يهمنا الاسماء والستركتور واكسيتيرا. الوغ رانا درنا هذا الجروب الاول، الجروب دي نوايو ديغافي. نسميوه جروب دي نوايو ديغافي وين جاي سيغ لا ليني ميديان. Deuxièmement, il y a un groupe paramédian, un groupe qui est parallèle à lui. C'est le groupe paramédian. Le groupe paramédian, c'est le groupe médian. C'est la zone médiane. C'est le noyau dérafé. C'est la zone médiane. La zone médiane, c'est ensemble des noyaux. Les noyaux sont dans plusieurs niveaux. Il y a des noyaux qui sont mésencéphales, il y a des qui sont pulpants, il y a des qui sont flabules, etc. Il y a par exemple un noyau bulbaire, un noyau controcellulaire, noyau pontique, noyau cliniforme, sous-cliniforme, etc. Ce sont des dénominations, mais moi, je peux dire, moi, c'est la fonction. Et dernièrement, on a la zone latérale, les noyaux qui sont là. Il y a l'ensemble des noyaux qui sont là, noyau pédiculopontien, noyau parabrachial, ou noyau c'est noyau parvocellulaire. المهم ce sont ensemble des noyaux mais يهموناش بزاف. المهم فهمنا la fonction. هذه l'organisation générale. سما حنايا فهمنا لا فورماسيون ريتيكولي، درنا لورغانيزاسيون فيزيولوجيك تاعها. دوكا راح نبداو الفونكسيون تاع كل نوايو، كل نوع بحدها. يعني باش نبداو بلي نوايو ديغافي، راح نبداو اللي جايين في النص قد اللي هما نوايو ديغافي، ونشوفوا شو هما لي رول تاعهم. سي سا. الوغ وشو هما لي نوايو ديغافي؟ لي نوايو ديغافي فورم ان جروب étroit de cellules. معناتها راهم هادو جروب دي سيليل، راهم ce sont des neurones. La majorité des neurones sont sérotoninergiques. Maintenant, la majorité des neurones, les noyaux dérafés, les géants في النص, obscurs, le pâle, etc. La majorité ce sont des neurones sérotoninergiques. Qu'est-ce que ça veut dire sérotoninergique? Ça veut dire que le neurotransmetteur de ces neurones est la sérotonine. Ça veut dire que ces neurones libèrent la sérotonine. C'est ça. Alors, certains contiennent la cholécystokinine, etc. sont des neuromédiateurs. Alors,
وشو هو la caractéristique des noyaux dérapés? De nombreux neurones, plusieurs neurones تعالوا les noyaux dérapés possèdent de longs prolongements. معناتها les prolongements تاعهم الامتدادات تاعهم راهم كبار بزاف. Mais les prolongements تاعهم les accents ou bien les dendrites sont très larges, peuvent remonter jusqu'au cortex. معناتها les prolongements تاعهم يقدروا يطلعوا حتى للcortex et peuvent descendre toute la longueur de la moelle. Ça veut dire les noyaux dérapés واش فهمنا باللي راهم sont sérotoninergiques وباللي راهم les prolongements تاعهم راهم طوال بزاف يقدروا يطلعوا حتى للcortex ويقدروا يهبطوا حتى لاخر سيغمون تاع la moelle épinière. C'est ça. فهمنا باللي هادو les noyaux dérapés sont des noyaux dangereux راهم يقدروا يلحقوا chaque partie du système nerveux. معناتها من le cortex حتى la dernière partie de la moelle épinière. فهمنا باللي راهم عندهم des connexions avec tout. معناتها راهم les connexions تاعهم راهم مع كلشي. C'est ça. هادو pour les noyaux dérapés. Alors fonctionnellement ثاني احنا سميناهم كامل des noyaux dérapés mais حنايا نقدر نقسموهم باش ما نتخلطوش في الكل بزاف ما يفتوش نقسموهم لدو بارتي. نقسموهم بارتي روسترال ou bien supérieur et partie caudale ou bien inférieure. نقسموهم لدو تيب دي نوايو. معناتها رانا هنا دي نوايو ديرابي رانا هنا دي نوايو ديرابي نقدر نقسموهم لدو بارتي. partie caudale et partie rostrale. Partie rostrale معناتها supérieure و partie caudale معناتها inférieure. هذه partie rostrale وهذه partie caudale. Alors البارتي روسترال هذه واش دير؟ البارتي روسترال هذه بيان سيغ تهز الميزونسيفال وتهز نص البون. تهز نص وكامل تاع البون. البارتي كودال تهز النص الثاني تاع البون انفيريور زائد لا بيب. تما هذه كما نقسمو ترون سيريبرال لدو بارتي قد واش حيجيونا؟ راح يجيونا دو بارتي. راح يجينا البارتي سوبيريور فيها الميزونسيفال زائد البون سوبيريور. البارتي انفيريور راح يجي فيها البون انفيريور زائد لا بيب. هذه سي سون دي ديفيزيون سامبل. نعرفوا باللي لا ترون سيريبرال فيها الميزونسيفال البون اي لا بيب. تما رانا قسمنا ترون سيريبرال قسمناها على زوج البارتي روسترال او بيان سوبيريور بارتي كودال او بيان انفيريور. دونك يا جماعه لا بارتي كودال هذه واش راح نلقاو؟ البارتي كودال راح نلقاو 3 نوايو. البارتي كودال واش راح نلقاو 3 نوايو. هذه البارتي كودال نلقاو فيها 3 نوايو كما رانا هنايا. واش يسميهم لي نوايو هذه؟ كاينه نوايو اسمها نوايو سومبر او بيان نوايو اوبسكور. كاينه نوايو بال وكاينه نوايو غون. هذوما الاسماء تاعهم بال سومبر غون. بال سومبر غون. هذا هما لا نوميناسيون تاعهم غون نوايو سومبر اي بال. هذو هما لي 3 نوايو تاع الغافي اللي جايين في لا بارتي كودال. تما رانا قسمنا هنايا قسمنا الترون سيريبرال هزينا غير اللي جايين لتحت اللي جايين في لا بارتي انفيريور. واش هما؟ لقينا ثلاثه هما نوايو هما غران نوايو دي غافي. لازم ديما نقراو الغافي غران نوايو دي غافي نوايو بال دي غافي نوايو اوبسكور دي غافي. سي سا. هذه هي. دونك يا جماعه راح ندرسوا لي زافيرونس اي لي ديفيرونس. هادو لي نوايو دي غافي لي نوايو اللي جايين في لا بارتي كودال دي غافي وشو هي الفونكسيون تاعهم. باش نعرفوا شو الفونكسيون كيما نديروا ديما في الكور تاعنا نعرفوا شو هما لي زافيرونس نعرفوا شو هما لي ديفيرونس. Alors, les afférences ce sont des afférences somotiviques de la moelle. Des afférences de la somotisée, des afférences de la sensibilité, les analyses de la voie spino-réticulothalamique, etc. يجيهم ثاني des messages de voie des colonnes dorsales اللي كنشوفوا عليه اللي يبدا في la moelle épinière croise la ligne médian dans le lemnisque. هذاك ثاني يجيهم des messages من le voie des colonnes dorsales, etc. يجيهم من les trigémaux, etc. يجيهم plusieurs des fibres, يجيهم des fibres généralement sensitives. يجيهم des fibres sensitives. Mais plus précisément تاع واش تاع la douleur. يجيهم plus précisément des fibres اللي فيهم لا دولور اللي فيهم دي ميساج دولورو. وثاني واش راح يجي ثاني في النوايو دي غافي؟ راح يجيهم دي فيبر ثاني منين؟ راح يجيهم دي فيبر من الفوق اللي هما نسميهم تاع لا زون تاع لا سيبستانس غريس بيري اكيديكال. هذا اللي كنشوفوا عليها من قبل كما قلنا في الكود ولا دولور. كاين هنايا سيبستانس غريس بيري اكيديكال راح تتبع ثاني دي ديفيرونس راح تتبع ثاني دي ديفيرونس لا فورماسيون ريتيكولي. واش من فورماسيون ريتيكولي؟ لا بارتي كودال دي نوايو دي غافي. ما هذه شو هي؟ هذه تاع لا سيبستانس غريس بيري اكيديكال. هذو سون لي زافيرونس. يجيوها دي زافيرونس سونزيتيف دو لا دولور. يجيوها دي زافيرونس من لا سيبستانس غريس بيري اكيديكال. ولي زافيرونس تاعهم حيروحوا sur les différences envoient des projections vers le corps postérieur de la moelle. راح يبعثوا des projections تاعهم راح يبعثوهم le corps postérieur de la moelle. Pourquoi? Pour inhiber la douleur.
هذا لو رول يا جماعه كنشوفوا عليه واش من كور تاعنا واش من كور اللي لقينا فيه هذا لو رول. هاي يا جماعه واش من كور لقينا فيه سبستانس غريسبيري اكيديكال اكسيتيرا. هاي يا جماعه اللي يقرا معايا اللي تبعوا معايا لي كور اللي فاتوا. هاي يا جماعه واش من كور لقينا فيه سبستانس غريسبيري اكيديكال اي هذا لي ديفيرونس فيغ لا موال. واش هو لو بيت تاعنا؟ هاي يا جماعه كاين اللي ما فين يحضروا. لا سبستانس غريسبيري اكيديكال واش تشفاو عليها؟ واش من كور قرينا في هذا لا سبستانس غريسبيري اكيديكال وكان درك ندير الشيما بالك تشفاو عليها باش بالك تشفاو. بون هذه هي الشيما تاعها. هذه الشيما تاعها. اسكو تشفاو على الشيما هذه ولا لا؟ لا سبستانس غريسبيري اكيديكال اكسيتيرا. ما كانش تا ريبونس. علاش؟ بون هذه يا جماعه كيفاش قلناها في لا ريغولاسيون سوبراسبينال دو لا دولور. لا كنشوفوا عليها من قبل يا جماعه قلنا كاينه ريغولاسيون سوبراسبينال دو لا دولور. قلنا هذه لا سبستانس غريسبيري اكيديكال راح تروح دير لينيبيسيون تاع لوكيسيروليز هذاك غافي ماغنيس اللي كنشوفوا عليهم. هذا قلنا يديروا لا فاسيليتاسيون كيما تيري بهم لا سبستانس غريسبيري اكيديكال يوليو ما يديروش لا فاسيليتاسيون معناتها تينيبا لا دولور. هذه اللي كنشوفوا عليها من قبل. مي دوكا اليوم بور بلي بريسيزي كيفاش راح تصرا هذه لينيبيسيون سوبراسبينال دو لا دولور راح تصرا باغ لي نوايو دي غافي. راح تصرا باغ لي نوايو كودال دي غافي. هذو لي نوايو راح يجيهم دي ميساج دولورو دي ميساج من الفوا سبينوتالاميك ولا فوا دي كولون دورسال. راح يجيهم ثاني الريغولاسيون من لا سبستانس غريسبيري اكيديكال كيما هذو لي فوا يجيهم لا دولور يحاولوا ينقصوا. كيفاش يحاولوا ينقصوا؟ يبعثوا لي ديفيرونس تاعهم. يبعثوا لي ديفيرونس تاعهم الكور بوستيريور باش يديروا لنا لينيبيسيون دو لا دولور. باسكو حنا على بالنا قلنا بلي لورغانيزم تاعنا عندها دو ميكانيزم pour l'inhibition de la douleur. قلنا بلي كاينه l'inhibition segmentaire de la moelle épinière وبلي كاينه l'inhibition supraspinale. l'inhibition supraspinale اليوم زدنا رانا عرفناها مليح وين تصرا في النوايو كودال ديرابي. معناتها يجيوها لي زافيرونس من لي فوا سونزيتيف يجيوها من لا سبستانس غريسبيري اكيديكال. هي راح دير لانتيغراسيون تاع لي دو ميساج وتبعث لي زيفيرونس تاعها باش دير l'inhibition de la douleur. سي سا هذه هي الفونكسيون تاع لي بارتي كودال ديرابي. هذه ديجا رانا نعرفوها من قبل. هادو بور لا ريجيون كودال تسمى نوايو ديرابي كودال اللي هما نوايو اوبسكور نوايو بال اي غران. هادو بور نوايو الاولين. دونك نروحو لي نوايو دو لا بارتي روسترال. لي نوايو اللي جايين الفوقا. لي نوايو دو لا بارتي روسترال كاينين 4 ولا 5 ما يهمش. كاينين 4 واش هما نوايو بونتين نسميوها هكذا نوايو بونتين ولا بونتين جو سي با. هذه هي. عندنا نوايو سونترال supérieur, عندنا نوايو dorsal supérieur, etc. وعندنا etc. كاينين plusieurs نوايو dorsal supérieur, نوايو dorsal etc. عندنا plusieurs نوايو dans la partie rostrale, دي نوايو ديراتي. هادو واش هو لي زافيرونس لي ديفيرونس ماهمش واضح لو رول تاعهم مليح. واش على بالنا بلي هادو البارتي روسترال هادو يبعثوا دي زيفيرونس بور توت لي بارتي. راكم تشوفوا بلي هادو يبعثوا دي زيفيرونس وين يبعثوهم لو سيرفولي يبعثوهم ليبوكو يبعثوا الثالاموس يبعثوا الليبوثالاموس يبعثوا الكورتكس. تما راح يديروا ريغولاسيون تاع كلش. معناتها يفوتوا عليهم لي بوا راح يتحكموا بليزيور شوز. هادو لا بارتي روسترال. لا بارتي روسترال لو رول تاعهم ماهوش باين مليح مي يتحكموا في بليزيور ريجيون. يبعثوا دي ديفيرونس كنا بور لو سيرفولي يبعثوا دي ديفيرونس بور ليبوكامب ثالاموس ليبوثالاموس الكورتكس بور لي نوايو غريبازو اللي كنشوفوا عليهم لو نيو سترياتون اكسيتيرا. تما لا بارتي روسترال لو رول تاعهم مش باين مليح مي يديروا دي كونيكسيون مع تقريب كامل لي ريجيون دو لونسيفال. تما دابا خلصنا البارتي الاولى من لو كور تاعنا اللي هما نوايو ديراتي. قلنا هما لي نوايو اللي جايين في النص نقسموهم لدو بارتي سولون الفونكسيون تاعهم. كاينين لي بارتي انفيريور ou bien caudal هما نوايو غران نوايو باد نوايو اوبسكور. لو رول تاعهم هي لا ريغولاسيون سوبراسبينال دو لا دولور. يجيهم دي ميساج دولورو دي ميساج سونزيتيف يجيهم دي ميساج من لا سبستانس غريز بيري اكيديكال هما يبعثوا دي ديفيرونس راح دير الكونترول سوبراسبينال دو لا دولور. هذه الحاجه الاولى. دوزيامون كاينين لي نوايو
كاين لي نوايو كودال كاين لي نوايو سيبيريور. النوايو سيبيريور واش حيديروا؟ النوايو سيبيريور راح يبعثوا دي بروجيكسيون vers toute l'encéphale, vers toutes les structures de l'encéphale. C'est ça. هادو هما لي نوايو ديراتيف. مرة فهمنا باللي أول حاجة تهمنا في لا فورماسيون ريتيكولي أنها دير الكونترول سيبراسبينال دو لا دولار. C'est ça. ودير دي كونيكسيون مع كامل l'encéphale. هذه pour الريجيون الأولى، pour الريجيون دي نوايو ديراتيف. Est-ce que c'est clair pour les noyaux dérapés? باش نفوتوا للزون واحدة أخرى. Est-ce que c'est clair pour le noyau dérapé? جماعة. هاي جماعة. Est-ce que c'est clair pour le groupe des noyaux dérapés ou non? الله يصلح الكونيكسيون ما كانش حتى واحد يجاوب. خلاص مادام جماعة خرجت من الأغنية جا فهمت الكور بالك. Alors نروحوا لزون واحدة أخرى اللي هي لا زون ريتيكولي ميديال ou bien الجروب ميديال. الجروب ميديال اللي هو هذا ما ماهوش الجروب تاع النوايو ديراتي، هو الجروب تاع لا زون ريتيكولي ميديال. Alors الجروب ميديال هذا احنا سميناه جروب ميديال مي هو بصح راهو جاي باراميديال ماهوش ميديال. دوكا حنهضروا على الجروب ميديال هذا. الجروب ميديال fournit la plupart des projections de la formation réticulée. واش معناتها la plupart des fibres اللي خارجين من la formation réticulée راهم جاو من la zone réticulée médiale. معناتها les projections la plupart des projections اللي خرجونا من الفورماسيون ريتيكولي راهم اغلبيتهم la plupart تاعهم راهم جاو من la zone réticulée médiale. وشو هما لي نوايو تاعها؟ وشو هما لي ديفيرون نوايو اللي كاينين هنايا؟ كاين عندنا 4 نوايو برك في la zone médiale. كاين عندنا au niveau de bulbe كاين عندنا نوايو وحده هي نوايو جيغونتو سيلولار. هذا نسميوها نوايو جيغونتو سيلولار. هذه جايه في لابيل. عندنا دوزيامون عندنا نوايو يسموها نوايو ريتيكولار. نوايو ريتيكولار بونتي. وين جايه في البون بالاسم تاعنا نعرفها نوايو ريتيكولي بونتي جايه او نيفو دي بون. وفي الميزونسيفال واش كاين عندنا؟ في الميزونسيفال كاين عندنا دو نوايو اللي هما نوايو كينيفورم ايسو كينيفورم. واش كاين عندنا لا زون ميديال هذه كاين عندنا 4 نوايو. وحده في لابيل اللي هي نوايو جيغونتو سيلولار، وحده في البون اللي هي ريتيكولار دو لا بونتيك، وزوج في الميزونسيفال اللي هما كينيفورم ايسو كينيفورم. هذو هما سالمون 3 نوايو. هما سالمون 4 نوايو. وحده في لابيل، وحده في البون، وزوج في الميزونسيفال. الوغ دوكا حابين نفهموا وشو هما لو رول تاع لا زون ريتيكولي ميديال. لا زون ريتيكولي ميديال هذه عندها دو رول. عندها رول في الكونسيونس، عندها في الوعي تاعنا في الصوماي لا فياي اكسيتيرا، وعندها ثاني رول واحد اخر في لي ريفلكس. نبداو رول باغ رول. الوغ يا جماعه حنبداو بالرول دون لا كونسيونس. كما على بالنا ديما لي ترونسيريبرال راهي مربوطه بالكونسيونس. كما على بالنا بكري كما نشوفوا ديما في بكري تخدم كيفاش كانوا يديروا، كانوا يضربوا واحد بعصا على الترونسيريبرال تاعو باش يفقد الوعي باش يقدروا يديروا له اوبيراسيون. والله كما نشوفوا باغ اكزومبل في فيلم ميديسيري اكسيتيرا، واحد كما يحبوا يخطفوه والله يخطفوه بعصا على راسو يفقد لا كونسيونس تاعو. الوغ تسمى ترونسيريبرال راهي مربوطه بالفونكسيون دو لا كونسيونس وبها الوعي تاعنا. الوغ دونك حابين نقراو الفونكسيون الاولى اللي هي الفونكسيون دو لا كونسيونس. هذه واش غادي اتيري باغ كوا؟ اتيري باغ لا زون ريتيكولي ميديال. معناتها نوايو جيغونتو سيلولار، ريتيكولار دو لا بونتيك، كينيفورم سوكينيفورم اكسيتيرا. هادو سون دينوميناسيون اناتوميك. ما يهمناش نوميناسيون اناتوميك، غندرسو لو رول تاعهم اون جينيرال مع بعض. دونك باش نعرفو لو رول تاعهم اون جينيرال اش لازم نديرو؟ لازم نعرفو برومييرمون لي زافيرونس اي لي ديفيرونس. دونك لا زون ريتيكولي ميديال هذه لي زافيرونس تاعها منين يجيو؟ لا زافيرونس تاعها منين يجيو من لا زون ريتيكولي لاتيرال. معناتها لي زافيرونس ما يجيوهاش ديريكتومون. لي زافيرونس باش يجيو لي زافيرونس somophisiques, viscérales, etc. Les différents messages qui sont somatiques et viscérales. Les resteurs sont organes. Les afférences à la sensibilité, à la vision, à l'audition, etc. Viscérales, etc. Somatiques et viscérales. Les différents récepteurs qui sont l'organisme. On va premièrement la zone latérale. ومن لا زون لاتيرال نحيروحو من لا زون لاتيرال نحيروحو لا زون ميديال. Ça veut dire quoi? Ça veut dire les afférences تاعها ما راحش يجيو ديريكتومون. Les afférences somatiques et viscérales نحيروحو premièrement la zone latérale
ومن لا زون لاتيرال راح يروحوا لنا لا زون ميديال تاعنا. هذه برومييرمون. هذو لي زافيرونس. معناتها لي زافيرونس اللي راح يقول لا زون هذه في الغول تاعها تاع لا كونسيونس تاع الوعي، راح يجيو هذه زافيرونس تاع ستيميلاسيون دو ميليو اكستيريور. سي سا. بون دركا لي زيفيرونس تاعهم واش تبعت بليزيور ريفيرونس. تبعت دي زيفيرونس بور لي نارف كرانيان، تبعت دي زيفيرونس تاع لي نارف كرانيان اللي جايين قدامها، تبعت دي زيفيرونس دو لا موال ايبينيير، تبعت دي زيفيرونس دو لا موال ايبينيير واللي فاس كرانيان. هذو لي ديفيرونس اللي يتحكموا في النشاط تاعنا في الاكتيفيتي تاعنا، باسكو حنايا لا كونسيونس ماهوش غير لا كونسيونس تاع المخ، تسمى لا كونسيونس لي زاكتيفيتي اللي نديروها تسمى راك اون ايتا دو كونسيونس. الوغ اي دوزيامون واش تبعت des différences pour le thalamus. Le thalamus اللي جاي فوق تبعت des différences pour les noyaux intralaminaires du thalamus. كاينين دي نوايو au sein du thalamus، دي نوايو نون سبيسيفيك راح تبعث لهم دي ديفيرونس. هذو تاع لي بار كرانيان وتاع لا مول ايبينيير ما يهموناش بزاف، يهمونا هذو لي ديفيرونس راح تبعثهم الثالاموس. تسمى ملخص تاع واش كنت نهضر من قبل، واش يجيو الميساج سونسوريال يروحوا لا زون لاتيرال، ولا زون لاتيرال راح يروحوا للزون ميديال، والزون ميديال هذا راح تبعث دي ديفيرونس au thalamus. Alors هذو لي فيبر اللي يتبعثوا للثالاموس نسميهم سيستم ريتيكولي اكتيفاتريس اسوندونت، لو اس ار ا ا. ماشي لو اس ار ا اللي فات علينا سيستم غينين انجيوتنسين البوستيرون، هذا سيستم واحد اخر جديد نسميوه سيستم ريتيكولي. انت جا من لا فورماسيون ريتيكولي اكتيفاتريس معناتها مسؤول على الوعي تاعنا اللي راح يدير لنا لاكتيفاسيون اكتيفاتريس اسوندونت معناتها راهو طالع للكورتكس ماهوش هابط لا مول ايبينيير. دونك هنايا باش نفهموا سي كوا لا سيستم ريتيكولي اكتيفاتريس، هذا راهو ندرسوا التجربه هذه اللي دارها مسيو نورمالمون راهو دارها مسيو ماغون اي موريزي هذا. الوغ واش راهو داروا باش يفهموا شو لو سيستم ريتيكولي اكتيفاتريس، باش نعرفوا شو هو السيستم ريتيكولي اكتيفاتريس راهو داروا اكسبيريونس كانت إنشاء، كانت راكدة، كانت اندورمي. لا ستيميلاسيون إلكتريك دي نورون دو لا زون ميديال دي نوايو انترالامينار induit le réveil de l'animal endormi. معناتها الانيمال راهو كان راقد كما رانا نشوفوا هنايا سليب، الانيمال راهو كان راقد كما درنا ستيميلاسيون تاع الريجيون هذه، درنا ستيميلاسيون تاع لا زون ميديال وصار ويك اب. معناتها راهو ناض الانيمال. واش فهمنا بلي لا زون هذه راهي هي الريسبونسابل على السيستم ريتيكولي اكتيفاتريس اسوندونت. هذه هي تسمى لا زون ميديال. هذا واش يجيوها دي ميساج اكستيريور، دي ميساج لا فيزيون، حوايج نشوفوهم، حوايج نسمعوهم، حوايج يسمى مثلا حوايج لمسيه اكسترا. بليزيور ستيميلاسيون هذا واش راح يديروا ليفاي، راح يديروا لانه الانسان يبقى في الوعي تاعو، يبقى واعي. كيفاش راح يصراو هذو لي ميساج؟ راح يروحوا برومييرمون راح يروحوا لا زون ريتيكولي ميديون. تسمى لي ميساج هذو لي ديفيرون ميساج نشوفوهم، دي ميساج نسمعوهم اكسيتيرا. لي ميساج دو ميليو اكستيريور راح يوصلوا هنايا لا زون ريتيكولي ميديال. كيفاش راح يوصلوا؟ ولا حيروحوا كسع اللاتيرال، ومن اللاتيرال يروحوا الميديال. دوك هذه راح دير راح تبعث لي زيفيرونس هذو راح تبعثهم للثالاموس، ومن الثالاموس راح يصرى ليفاي، راح يصرى ليطا دو فيجيلونس. معناتها الانسان راح ينوض في صح. الوغ واش نفهموا حنا على بالنا باللي حنا الانسان فاش ينوض خيب لي ستيميلاسيون اكستيريور نوضو. باغ اكزومبل تنوض انك باغ اكزومبل تسمع الصوت بزاف تنوض، باغ اكزومبل انك تشوف حاجه تنوض، باغ اكزومبل يجي واحد يقرصك تنوض اكسيتيرا. تسمى لي ستيميلاسيون اكستيريور هما اللي راح يديروا ليفاي تاع لاتر ايمان. باغ كونتر نورمالمون جربتوها، كيما باغ اكزومبل تكون تقرا في الليل في لا شامبر تاع الاقامه، ما كان حتى حس، ما كان حتى حاجه، واش راح تصرى لك؟ راح تنعس. بوركوا راح تصرى لك هذاك التنعس؟ باسكو ما كانش ستيميلاسيون اكستيريور راح يديروا لك هذاك النشاط. سي بور سا كاينين دي جون بريفير يقراو في لابيل، باسكو في لابيل كاين الحس، كاين تسمع الناس يتحركوا، تشوفهم بعدين يتحركوا، تشوفهم بعدين يقراو اكسيتيرا. صراك ستيميلاسيون كما تشوف واحد يقرا تسمع الحس اكسيتيرا. ستيميلاسيون هذيك راح يخليك فاطن. باغ كونتر تكون مثلا في الليل، تكون سيرتو ما عليه ما تحفظش بالصوت، راح تلقى روحك ليه نعس. هذه يسمى الغول دو لا كونسيونس. سي سا نفهمنا باللي لا زون ريتيكولي ميديال راهي زون تري امبورطون في الكونسيونس. لا في لا فيجيلونس كاين عندنا كل كامل لا فيجيلونس سوماي، مي دوماج ما قدرتش نقراها تما صعيب. المهم فهمنا بلي لا زون ميديال راهي عندها غول امبورطون في لا فيجيلونس، او بيان
في l'état de conscience. Par contre, يا جماعة على بالنا باللي هذه لا ريجيون هذه كون صار لها اندوماجمون، كون صار لها باغ اكزومبل تخريب معين، قادر يكون temporaire قادر يكون irréversible. ولا لا ريجيون هذه باغ اكزومبل في ليزاكسيدون ولا بعد الشر كاين العباد اللي لقاتو في الترون سيريبرال قادر تكون ايتا irréversible. معناتها في لا زون ميديال هذه اندوماجي واش حيصرى؟ حيصرى ان دو كوما irréversible. معناتها الانسان هذاك ما راحش يزيد يسمع، ان دو كوما وين صرا في les accidents, ça par exemple les accidents, les combats les boxeurs, etc. Des fois, ça a torsion du tronc cérébral, تتخرب la zone réticulée médiale, الإنسان هذاك يكون في un état de coma irréversible. كاين un état de coma réversible, par exemple ça a endommagement temporaire برك, par exemple كما قلت لكم كما نشوفوا في les films et les séries, الإنسان يتخبط في région du tronc cérébral, بعد يصير un coma ديري معينة, بعد يعاود يسمع. C'est pour ça هذه التغطية du cours, هذه partie نورمال حلوة بزاف مليحة خلاص تاع لا فيجيلونس اي سومعي. تما فهمنا باللي لا فورماسيون ريتيكولي ميديال عندها ان رول très important dans l'état de conscience. هذه لو رول الاول، هذا الرول الاول تاع لا زون ميديال. تسمى لا زون ميديال هذه عندها دو رول، الرول الاول l'état de sommeil. عندها autre fonction, autre rôle. Il existe des projections descendantes qui exercent une influence puissante sur les réflexes rénaux. معناتها لا زون ميديال هذه كاين عندها ثاني دي بروجيكسيون ديسوندونت يخرجوا منها دي فيبر ديسوندونت. واش راح يديروا لا ريغولاسيون دي ريفلكس سبينو. لي ريفلكس سبينو واش وليت شويه عليهم يا جماعه؟ كما قلنا ريفلكس ميوتاتيك، ريفلكس اكسيتيرا، ريفلكس تاع ستيميلاسيون نوسيف، لي ريفلكس سبينو، لي ديفيرون ريفلكس سبينو اللي قريناهم. دونك واش فهمنا بلي لا فورماسيون ريتيكولي هذه ثاني راح تحكم في ريفلكس سبينو. ما واش رانا نشوفوا بلي لا فورماسيون ريتيكولي راهي تحكم في كلشي. الوغ هنايا باش ما نكثرش بزاف الهضره معاها كامل، كاينين دو سيستيم. كاين سيستيم ريتيكولو سبينال بالبير، سبينال بالبير. معناتها من لا بيلب يخرج ان سيستيم ريتيكولو يبدا من الفورماسيون ريتيكولي حتى نمو الابينيا. سيستيم ريتيكولو سبينال هذا شنو لو رول تاعو؟ ينيب لو تونيس مسكولير، يديميني لومبليتود دو ريفلكس ميوتاتيك. هذا لو رول تاعو انه يدير لينيبيسيون تاع لو ريفلكس ميوتاتيك. هذا بور سيستيم اللي جاي دون لا بيلب. باغ كونتر كاين سيستيم انتاغونيست ليه، كاين سيستيم جاي في لا بروتيبيرونس ولا جاي في البون بونتيك، نقولوا سيستيم ريتيكولو سبينال بونتيك ولا بروتيبيرونسيال. لو رول تاعو العكس، هذا واش يدير؟ هذا فاسيليت لي ريفلكس سبينو اي اوغمونت لو تونيس مسكولير. تسمى هذا ينقص التونيس مسكولير، هذا اون نوب ينقص التونيس مسكولير وينقص لي ريفلكس ميوتاتيك. هذا اون جون ولا اون اورانج يزيد لو تونيس مسكولير ويزيد لي ريفلكس. تسمى هذو سي دو سيستيم sont des antagonistes. Les deux systèmes sont des antagonistes, ce qui permet la régulation. Alors, la régulation du réflexe. Non, le réflexe, mais quand je réflexe زايد على الحد وما يكونش réflexe ما كانش خلاص. تسمى راح يتحكمونا مع بعضهم في les différents réflexes تاعنا. احنا الريفلكس ميوتاتيك واش قلنا سي لا كونتراكسيون دي مسكل دي ا سون بروبر ايتيرمون. تسمى هما راح يعدوا لنا هذا الريفلكس، اسكو راح يزيدوه، اسكو راح ينقصوا فيه، اسكو راح ينقصوا في لومبليتود تاع لي زون مسكولير اي اكسيتيرا. Ça veut dire que la zone médiale exerce une régulation des réflexes spinaux. Il y a un système Bilbert inhibiteur, système pontique stimulateur. Les deux sont des systèmes antagonistes qui permettent la régulation des réflexes mutatiques et de tonus musculaire. Moi, je fais la zone médiale comme deux principes fonctions. Je vous remarque comme un rôle de la conscience et du message sensoriel de l'insan واعي, de l'état conscience. Deuxièmement, راح يدير rôle dans le contrôle des réflexes spinaux. الكورة سهل خلاص جيت نفهموا les différents termes هذا ما كان. درك يا جماعة اسكو سي كلير بور لا زون ميديال؟ بالي هذه البارتي مليحة خلاص في الكورس تاعنا. اسكو سي كلير بور لا زون ميديال يا جماعة؟ اسكو هي دي كيستيون جماعة لا زون ميديال، الرول تاع لي ريفلكس وعلى الرول تاع سي كلير، الرول تاع لي ريفلكس والرول تاع لا فيجيلونس. الوغ مادام قالت وحده سيكلير سما الباقي ما كاين لا سيكلير لا نو. نروحو لا زون ريتيكولي لاتيرال من بعد نديرو الملخص تاع الكورس تاعنا. الوغ دونك بقاتنا غير لا زون ريتيكولي لاتيرال، درنا النوايو ديغاتي، درنا النوايو لا زون لا ميديال، وتبقى لنا لا زون لاتيرال. لا زون لاتيرال كاينين فيها 3 نوايو. كاين فيها نوايو بيديكيلو بونتين، كاين فيها نوايو ولا باراباركيال،
وكاين فيها نوايو كاين فيها نوايو بارفوسيلار ما همش بريزونتيها لهنايا نورمالمون راهي بارفوسيلار. هذه هي بارفوسيلار. كما كاينين فيها 3 ريجيون، كاينين فيها البارفوسيلار، كاين الار بارابراكيال، وكاين نوايو بيديكيلو بونتين. كاينين 3 ريجيون في لا زون لاتيرال. باغ كونتر لي زون الاخرين كما شفنا قبيله في المايو ديغرافي ولا المايو ميديال يكونوا يخدموا كامل مع بعضهم، قريب من الفونكسيون تاعهم كامل مع بعضها. هذو لي نوايو كل وحده تدير خدمتها، عندها كل وحده منهم راهي عندها خدمه خاصه بها. الوغ هذو لي نوايو دو لا زون ريتيكولي لاتيرال كما لي ديفيرون ستركتور دو لا فورماسيون ريتيكولي reçoit des afférences par tronc cérébral, par les afférences sensorielles, etc. يجوها لي afférences من كلش. دونك حنايا نفهموا كل نوايو وحدها. نبداو بالنوايو بارابراكيال، هذه اللي سو فورم دو اش، هذه النوايو بارابراكيال. الوغ pour le noyau parabrachial هذه جايه في الميزونسيفال وجايه جايه في الفون. هذه النوايو بارابراكيال اللي يجيوها دي زابيرونس من النوايو سوليتير. كاينه نوايو سوليتير، النوايو جايه في الترون سيريبرال، هذا اللي قراو الكور تاع الكارديو نشوفوا عليها كما قرينا الفونكسيون تاع البريسيون ارتيريال، كما قرينا الفونكسيون ريسبيراتوار اكسيتيرا. هادو سون دي فونكسيون فيجيتاتيف، دي فونكسيون تاع لي زورغان انتيريور تاعنا. تسمى هذه الفونكسيون تاعها اي فونكسيون فيجيتاتيف اي فيسيرال. تسمى لا بارابراكيال هذا فاش يتحكم في البريسيون ارتيريال، يتحكم في الديبي ريسبيراتوار اكسيتيرا، يتحكم في لي فونكسيون فيسيرال. هذا بور لير بارابراكيال. يجيو دي افيرونس من النوايو سوليتير ولا من الفيزو سوليتير، ويتحكم في لي فونكسيون فيسيرال، يتحكم في لي فونكسيون تاع لي فيسير تاعنا. هذا بور لير بارابراكيال. تسمى دوكا جاتنا فونكسيون جديده تاع لا فورماسيون ريتيكوليك، راكم تشوفوا بلي راهم عندها دي كونيكسيون افيك تو. هذا بور لير بارابراكيال. دوزيامون عندنا لير بارفوسيلار. لير بارفوسيلار هذا الريكتانجل نوار هذا اللي راهو جاي كيما هكذا. بون بور لير بارفوسيلار واش هو لو رول تاعو؟ reçoit des collatérales partout. Reçoit من الفوا سبينوتالاميك، من الفوا اوديتيف، من الفوا فيستيبولار، من الفوا اكسيتيرا. يجيو دي كولاتيرال من كلش، يجيو دي برونش، يجيو دي افيرونس من كلش. الوغ هذا واش راح يدير الفوا هذا؟ راح يبعث دي بروجيكسيون فيغ لي نوايو ديغرافي، يبعث دي بروجيكسيون فيغ لي نوايو ديغرافي. واش هو لو رول تاعو؟ يمانتين لي فاي. لو رول تاعو كما لا زون ميديال، لو رول تاعو في فاي، يجيو دي افيرونس من كلش، يبعث لي نوايو ديغرافي. لو رول تاعو يمانتين لي فاي. كما لو رول تاع لا زون ميديال، هذا هو لو رول تاعو. كما دوكا رانا سميتنا لو رول تاع البارتي لاتيرال. الاولى هو لير بارابراكيال ريسبونسابل دي فونكسيون فيسيرال. دوزيامون البارفوسيلار ريسبونسابل دي فونكسيون تاع لي فاي. troisièmement بقاتنا نوايو بيديكولو بونتين. نوايو بيديكولو بونتين يا جماعه واش هو لو رول تاعها؟ لو رول تاعها سي لا موتريسيتي. لو رول تاعها واش راح دير؟ راح تبعث دي بروجيكسيون حوايج كامل قريناهم يتعلقوا بلا موتريسيتي راح تروح ليهم. عندنا الكورتكس موتور راح تروح للكورتكس موتور، قرينا لو سيرفولي راح تروح لو سيرفولي، قرينا اكسيتيرا تروح لي ديفيرون ريجيون تاع لا موتريسيتي. تسمى نلخصوا خلاص لي نوايو لاتيرال واش يديروا. النوايو لاتيرال كاينين ثلاثه. النوايو لاتيرال كاينين ثلاثه. كاينين نوايو parvocellulaire, كاين نوايو parvocellulaire، كاينين بارابراكيال، وكاينين نوايو بيديكيلو بونتين. كل واحد واش هو لو رول تاعو. بور الموايو بارفوسيلار واش هو لو رول تاعهم؟ الموايو بارفوسيلار قلنا الرول تاعهم اي سي لا فيجيلونس. الرول تاعهم سي لا فيجيلونس او ليفيل. بور لي نوايو بارابراكيال الرول تاعهم سي فيسيرال. بور لي فيسيرال او بيان فيجيتاتيف. Et pour les noyaux pédiculo pontine, c'est le rôle motrice. كما واش سميتنا بلي لا فورماسيون ريتيكولي تحكم في كلش. بدينا من لا زون دي رافي قلنا البارتي انفيريور تحكم في لا كونترول دو دولور، البارتي سوبيريور رول دي كونيكسيون. عشان الزون ميديال قلنا تحكم في لا فيجيلونس وتحكم في لي ريفلكس. عشان لا زون ريتيكولي لاتيرال قلنا واش تحكم في لا فيجيلونس، تحكم في الفونكسيون فيجيتاتيف وتحكم في دي فونكسيون موتريس. اسكو سي كلير بور لي ديفيرون نوايو؟ بغينا نديرو ملخص الكور تاعنا لورغانيزاسيون فونكسيونال وخلاص. اسكو جماعه سي كلير بور الدانيير بارتي؟ ايوا مادام فهمنا لي ديفيرون ريجيون، فهمنا واش هو هي لا زون ريتيكولي مويان الموايو ديغرافي، دونك راح نديرو اورغانيزاسيون فونكسيونال. بصح ماذا بكم تكونوا ناشطين شويه باسكو راني مبينا نهضر وحدي برك. دونك الاورغانيزاسيون فونكسيونال، الاورغانيزاسيون فونكسيونال كاين عندنا ان سيستيم ديسوندونت ان سيستيم اسوندونت. كاينين دي فيبر اللي يطلعوا وكاينين لي فيبر اللي يهبطوا. برك يا جماعه جاوبوني واش هما لي فيبر اللي يهبطوا من لا زون ريتيكولي.
وشو ما شوي راح يهبطوا لاموال. نقلنا الغول تاع كلش، نقلنا بليزيور شوز. وشو هما شوي اللي يهبطوا. هاي جماعة لي فيبر اللي يهبطوا باش يتحكموا. كما قلنا لي ديفيرون ريجيون، قلنا ذكرنا كاين اخرين تاع الكورتكس وذكرنا كاين اخرين يهبطوا لاموال. اذكر لي مثال اكزامبل على لي فيبر اللي يهبطوا. هاي يا جماعة اكزامبل واحد على لي فيبر اللي يهبطوا. هاي يا جماعة جو سي على بالي ما درناش لي كور حبسنا القرايه. اكزامبل على لي فيبر اللي يهبطوا، لي فيبر اللي يتحكموا لا دولور. هذا اكزامبل الاول. اكزامبل الاول هما لي فيبر اللي يتحكموا لا دولور، باسكو على بالنا بلي لا دولور راهو جاي لا مول ايبينيير. وهنا ليكزامبل تاع الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور اي ليكزامبل دو تونيس مسكيلار. ميرسي هادي ليكزامبل دو تونيس مسكيلار اي ليكزامبل تاع ريفلكس سينيباتيك. هادو هما لي سيستيم ديسوندون. لو سيستيم ديسوندون كاينين يتحكم في زوج حوايج. لو سيستيم ديسوندون يتحكم في زوج حوايج شو هما لا دولور ودوزيامون يتحكم في ريفلكس وتونيس مسكيلار. سي سا. ميرسي هادي. فهمنا باللي من لا فورماسيون ريتيكولي كاين سيستيم ديسوندون، كاين سيستيم اللي يطلع وكاين سيستيم اللي يهبط. سي سا. سيستيم اللي يهبط سيستيم ديسوندون يتحكم في دو فونكسيون. هذا غير ملخص تاع لو كور تاعنا برك. كاينين دو فونكسيون اللي الاخر. كاين اول حاجه هو الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. هيا جاوبوني شو المسؤول على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. واش من ريجيون لا فورماسيون ريتيكولي باش تقرا اسكاكم متبعين لا لا. واش من ريجيون لا فورماسيون ريتيكولي هي المسؤول على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. هاي جماعة باش يجي لو كور شوية ناشط. واش من ريجيون دو لا فورماسيون ريتيكولي هي المسؤولة على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. كال جروب نوايو ديغافي او بيان نوايو دو لا زون ميديال او بيان نوايو دو لا زون لاتيرال. كونترول سيبراسبينال دو لا دولور. كال ريجيون. ايوا غافي كودال. ميرسي هاديل. ايوا نوايو ديغافي. واش من ريجيون ديغافي؟ ريجيون ديغافي كودال. تسمى واش فهمنا دوكا رانا قاعدين نلخصوا في الكور تاعنا لو سيستيم ديسوندون. كاينين لي نوايو ديغافي كودال هما المسؤولين على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولار. سي سا سي بون. تسمى نلخصوا صحيح كاين شغل هذو الاورغانيزاسيون دايرين فيها صفحه ونص في الباطن، اثنين نلخصوهم في اكثر برك. دوكا عندنا قلنا من لي رول اللي كاين عندنا لو رول تاع واش؟ كاين عندنا لو رول تاع لي ريفلكس ولو رول تاع البونيس مسكيلار اللي ذكرتو هذه القبيله. دونك هذه واش من ريجيون تاع لا فورماسيون ريتيكولي المسؤول عليها. هاي واش من ريجيون المسؤول على البونيس مسكيلار الريفلكس ميوتاتيك لي ريفلكس سبينال ريفلكس سبينال. واش من ريجيون؟ اسكو نوايو ديغافي، اسكو لا زون ميديال، اسكو لا زون لاتيرال. Le responsable du réflexe, tonus musculaire, etc. Quelle région? Quelle région est responsable de la contrôle du réflexe et du tonus musculaire? La zone médiale, merci Hadil. La zone médiale. La zone médiale, il y a la zone responsable, la zone réticulaire médiale, merci Mona et Hadil. هي la zone responsable de la contrôle des réflexes. هذا جماعة pour le système, هذا pour le système descendant. هذا pour le système descendant. Système اللي يخرج من la formation réticulaire وراح يهبط للموال épinière. دوكا راهم دايرين صفحة كامل pour système ascendant، مي الصفحة هذه كامل نقدروا نلخصوها في 4 ليني برك. وشو عندنا pour système ascendant؟ واش كاين عندنا pour système ascendant عندنا plusieurs rôles. وش هما لو رول؟ عندنا لو رول دو لا فيجيلانس. برينسيبال رول هو لو رول دو لا فيجيلانس، rôle de la conscience. Pour le rôle de la conscience, deux régions de la formation réticulée sont responsables du rôle de la vigilance. وشو هما les régions هذه؟ كاينه région principale وكاينه région تساعد برك. وشو هي la région principale de la formation réticulée qui est responsable dans la vigilance. C'est ça. وشو هو le rôle de la vigilance et processus d'attention par action de multiples influences périphériques. تسمى نذكروا شو le rôle de la vigilance. هما les fibres sensitives راح يجيو ما راح يوصلوا لبلاصه معينه من لا فورماسيون ريتيكولي، راح يديروا لها ستيميلاسيون باش لون مانتيان اون ايتا ديفير. ذكرنا دو ريجيون. وشو هما سي دو ريجيون؟ هذه ما فطيح فليكوسياس في الفليكوسيا مسمى يقول لك parmi ces propositions quelle est les propositions qui sont responsables de la vigilance. وشو هما les régions qui sont responsables de la vigilance تاع la formation réticulée. ما كانش دي ريبونس. لي زون كي سون ريسبونسابل دو لا فيجيلونس هي لا زون ريتيكولي ميديال، هضرنا عليها بزاف. لا زون ريتيكولي ميديال هي اللي عندها الرول برينسيبال. لا زون ريتيكولي ميديال هضرنا فيها لو سيستيم ريتيكولي اكتيفاتريس اسوندونت. لا زون ريتيكولي ميديال واللي عندها الرول برينسيبال دون لا فيجيلونس
لو رول تاعها اي برينسيبال هي اللي ميساج يجيبها كامل قلنا بلا بها الانسان يبقى اون ايتا دو كوما. هذا لو رول الاول. دوزيامون هضرنا على النوايو، هضرنا على النوايو كاربوفيلير اللي جايه في لاتيغال، قلنا هذه تتعاون في لا دو ليباي. سي سا، هذو هما لي دو ريجيون كي سون ريسبونسابل دو لا فيجيلونس. سي سا. ايوا زيد. دونك عندنا الرول دو لا موتريسيتي. الرول دو لا موتريسيتي درنا هذا وين برك هو اخر حاجه ذكرناها. الرول دو لا موتريسيتي واش من نوايو ريسبونسابل عليه وين جاي نوايو هذا. الرول دو لا موتريسيتي ولا عندنا الرول دو لا موتريسيتي ما كنبقى نشرح فيه وانتم تجاوبوا واش من المدرسه هي ريسبونسابل دو لا رول دو لا موتريسيتي. Le rôle de la motricité est assuré par ses connexions avec le cortex moteur, avec le cervelet, avec les noyaux gris, avec les motoneurones spinaux. Elle joue rôle inhibiteur ou bien facilitateur, et etc. Alors, le rôle de la formation réticulée est de coordonner les différents mouvements. C'est le rôle de la motricité. Les différents mouvements, les mouvements comme les mouvements stéréotypés, les mouvements de la déglutition, les mouvements de la phonation, de la mimique, les mouvements oculaires, etc. مثلا بلا فورماسيون ريتيكولي راهي عندها رول دون لا موتريسيتي. بصح كاينه نوايو معينه هي اللي ريسبونسابل على لا موتريسيتي. ايوا نوايو بيديكولو بونتين ريتيكولار لاتيرال. ميرسي منى، هذيك الاجابه هي بعد هذيك هي. بون هذا pour le rôle de la motricité. Alors عندنا aussi un rôle végétatif. Un rôle dans les fonctions végétatives. Par exemple le système cardiovasculaire par les connexions avec l'hypothalamus, un rôle في les fonctions respiratoires par les centres inspiratoires et expiratoires, par les centres pneumotaxiques, qui est un noyau marina qui est responsable de ces fonctions végétatives. Les fonctions végétatives intègrent les apparences de quelques noyaux, mais il y a un noyau marina de la formation réticulée qui elle va altérer les fonctions végétatives. Quel est le nom de ce noyau ou une le noyau qui est responsable. Noyau parabrachial. Noyau parabrachial. Si vous dites parabrachial, je ne sais pas ce que c'est un parabrachial, mais la réponse est juste. Noyau parabrachial, du réticulaire latéral. Bon, هذا هو اسم الملخص تاع الهضره اللي تاعها كامل. كاين quelques additions نقولهم برك اسمها اضافات اخرين. عندها رول ثاني دي رول سنسوريال. الرول تاعها سنسوريال تاع لا فورماسيون ريتيكولي. كاين رول ثاني في لا زون في النوايو ديغاتي هذيك اكسيتيرا. ممكن عندنا رول سنسوريال جو لو رول دان فلتر des influx sensoriels. Joue le rôle d'un filtre des influx sensoriels, etc. Il a aussi le contrôle descendant de la douleur. هذا اسمها هي مش تبع الاسcendant، هي تبع الديسcendant. عندها رول في الكنترول دو لا دولور. كنترول سيتراسبينال. ما فهمش هنا يوسف عليه عاودوها في السيستم ascendant. Donc, on note deux structures fortement connectées à la formation réticulée. Il y a deux structures sont fortement associées à la formation réticulée. مش تبعين la formation réticulée, mais associées à elle. أول حاجة هو هذا اللي كنت نقول لوكيس كوريدو، هو اسمه لوكيس سيريليس. لوكيس سيريليس سي كوا لوكيس سيريليس؟ هو من لي نوايو تاع من لي نوايو اللي جايين في الترون سيريبرال اللي ذكرناهم قبل في لاباري دو كونديكسيون، قلنا فاسيليتاتور، قلنا نورادرينرجيك. وشو le rôle de l'ocus sérilis joue un rôle capital dans le déclenchement de sommeil paradoxal. Et le rôle de l'ocus sérilis joue un rôle de sommeil paradoxal. Sommeil paradoxal, c'est le cours de la vigilance sommeil et l'évolution du tonisme musculaire et le contrôle de la douleur. هو مع النوايو ديغاتي اللي كنشوفهم قبل ذكرنا باللي هذا السون دي فاسيليتاتور كما تجيهم لا سيستونس كيسبيري اكيديكال باش راح يديروا راح تينيبي لا فاسيليتاسيون اللي كانوا دايرينها التونيسم مسكيلار. هذه في الكور تاع لا دولور قلنا لوكيس سيريليز مع لي نوايو ديغاتي راح يديروا دي فاسيليتاسيون اكسيتيرا. مي هذه لا فاسيليتاسيون كيفاش راح تروح باغ دينيبيسيون من لا سيستونس غريز سبيري اكيديكال. هذا في الكور تاع الكونترول سيتراسبينال دو لا دولور. عندنا ستركتور هذه لاصقه بزاف مع لا فورماسيون ريتيكولي هي اللوكيس سيريليس. لو رول تاعو جينيرالمون في الكونترول سيتراسبينال دو لا دولور. عندنا اوسي لا سيستونس كيسبيري اكيديكال. لاكيديك هو الريجيون من الكاتريام فونتريكيل. كاين سيستونس غريز تحوط به. الثاني عنده لو رول تاع الكونترول سيتراسبينال دو لا دولور. Entre l'aqueduc au niveau de mésencéphale comprend plusieurs types cellulaires, il y a plusieurs neuromédiateurs. Alors, راح يدير هذا لاسيستونس غريز. لاسيستونس غريز عنده رول ثاني لا موديلاسيون دي زانفلي نوسيسيبتيف. كما ذكرنا في الاول تاع لو كور تاعنا هذاك قلنا باللي النوايو ديغاتي قلنا يجيوها باللي يجيوها لي زانفورماسيون سونسوريال، يجيوها لي زانفورماسيون سونسوريال، مي يجيوها لي زانفورماسيون سونسوريال يجيوها اوسي دي ميساج من لاسيستونس غريز بيري اكيديكال.
يجوها ثاني من لوكي سيريليس. ومن بعد هي راح تزيد راح دير الكونترول سيبراس من هادو لا دولور يزاف لي هذه كيما تحس كيما تعمل ستيميلاسيون بلا راه كاين ميساج دولورو تدخل لا سيبستونس ريسبيري ابيديكال ودير لينيبيسيون باش تبعث في الاخر ان فلي راح يدير لينيبيسيون دو لا دولور. هذه تسمى هنايا لورغانيزاسيون هيستولوجيك اكسيتيرا. غنشوفوا لي كونيكسيون كيفاش راهم معقدين. تسمى في الاخر واش درنا لينيبيسيون سيبراس فينال دو لا دولور. C'est ça, le système ascendant et descendant et les structures associées. Est-ce que c'est clair pour le système ascendant et le système descendant? L'information réticulée. Est-ce que c'est clair, Ajma? وي هذا هو لو كور تاع لا فورماسيون ريتيكيلي. كان كور صعيب بزاف، جربت نحاول نقراه مليح وتعبت فيه. المهم يعطيكم الصحه، ميرسي كامل حضرتوا الكور مام لو نومبر قليل بزاف. نتمنى ان شاء الله فهمتوا كامل الكور وجاكم ساهل باسكو لو كور راهو كنت قرا في البولي كاف راه صعيب خلاص. نتمنى ان شاء الله فهمتوا كامل لا فورماسيون ريتيكيلي. ميرسي ليكم كامل باش تبعتوا لا سيري تاع لا نوروفيزيولوجي. خلصنا لا سيري تاع لا نوروفيزيولوجي ان شاء الله نتلاقاو في دي سيري اخرين على اليمين ولا الجينيتيك اذا كتب ربي. ميرسي كامل يعطيكم الصحة. شكرا لكم اللي بقيتوا حتى الآخر ونتمنى إن شاء الله تكون تكون عمل مليح تاع السيري تاع النوروفيزيولوجي. ميرسي لكم كامل. شكرا شكرا فريق التصوير وفريق التسجيل كامل يعطيكم الصحة. السلام عليكم. نلتقي في دي سيري أخرين إن شاء الله. تعيش محمد، ربي يحفظك. السلام عليكم يا جماعة، نتلاقاو مرة أخرى إن شاء الله.